السلام عليكم les amis الغزالين ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي ظروف جيدة وفي احسن الاحوال. اليوم فيديو جديد معكم في القناة ديالي هند شانيل. كما كتشوفوا جيت ن partager معكم des modèles جداد، des trucs جداد اللي دخلناهم وتحت الطلب ديالكم bien sûr. Surtout هاد le modèle هذا بزاف ديال البنات كيقولوا لي صوريه لينا. منين لبساتو عندي عيشه مرات خويا يونس، قناة مربوحه، منين شافوه المتتبعين ديالهم، سوا ديالهم سوا ديالي، كيقول لي عافاك صوري لينا هذا الموديل نشوفوه. يلا يلا جات الفرصة باش نصورو. كما كنقول لكم ديما في les vidéos ديالي، انا الصراحة كنصور غير بالكانه، ما كنصور بالكانه وقت ما رشقات ليا وصافي. غير كنبغي نهز التليفون هكا ونبقى غير انا وتليفوني والمرايه و les trucs اللي كيعجبوني نصورهم. المهم كما شفتوا هذاك الموديل بياسه رومية صراحة تيجي زويون، ما خدمناش داك النمر العادي غير اللون في اللون ولا هكا. وشوفوا لي هاد القندوره هادي حتى هي كتجي فنيونه. بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم مناسبات خفاف راه كنديروا هاد les modèles هادو، كنقولهم لكم شحال من مرة. قنيدرات قفيطنات بلا حزام، هاد القنيدره صراحة كتجي زوينة، كتجي مع الضعافات وكتجي حتى مع شي وحده لا كانت عامرة وهادي ما تتبينش داك الغالد وهذا. وهي غير بياسه د la mousseline يلا مطروزه هكا فوق الكتاف، في اللور وفي القدام، يعني طريزه خفيفة بالبرونز وفيها رشيشات ديال الحجر bronze noir ورشيشات الحجر. صراحة كتجي خفيفة وزوينه. تقدري تلبسيها هكا غير مع demi-talon، شي مناسبة خفيفة، شي حفلة، عيد ميلاد، المهم بياسه خفيفة. وشوفوا لي هاد الموديل هذا، صراحة هاد الموديل هذا دار ضجه في الانستغرام، surtout هاد اللون بهاد الطريقة هادي، بهاد البوغدو اللي داخل فيه. هاد الموديل كلشي البنات كيطلبوه لينا، كلشي les clientes ديالنا كيطلبوا لينا هاد الموديل. خدمنا فيه بياسه وحده لان ما نقدروش نعاودوا les modèles، نفس الموديل كنعاودوا فيه الالوان ولا نديروا فيه copie ديال 3 4 ديال les pièces، ما كاينلاش. كطلع بياسه هكا كتولي كتبان سواقيه، ما كيبقاش يبان لك راك مخيطاها ولا هذا. هي خيطناها غير بزواقه المعلم من السطوق وفي الكميمات، ودخلنا ليها هاد ال biais في البوغدو، غلفناها بال biais في البوغدو. وهنا المبره كما كتشوفوا دابا راه صافي وصلت وقت المبره. هذا قفيطين د المبره بالتحت ديالو بالدونتيل، مطروز غير في الجناب، مطروز ب les brides وحجيرات هكا باش يعطيو les brillants، ماشي شي حاجة اللي trop chargée، شي حاجة اللي كطلبوا لينا ديما. قفيطنات يكونوا قصارين، قفيطنات غير بالمجيدلات، هذا نيت راه غير بالمجيديل ديالو. شوفوا ليا la dentelle، تقدروا تلبسوه هكا بالدونتيل او اللي تلبس غير بوحدو هكاك مع المجيديل ديالو صافي، شي حاجة اللي خفيفة بزاف. شوفوا لي هاد la pièce هادي، هاد la couleur الصراحة تيحماقوا عليه les clientes اللي تيشوفوه عندنا. هو التوب chantant خفيف تيبان بحال المبره. الاغلبية ديال البنات فاش كنصور لهم هاد la pièce هادي تيقولوا لي حكا المبره. لا، هذا ماشي مبره، هذا chantant، بياسه خفيفة بزواقه المعلم، بياسه بلديه بال col officier، بياسه مخدومة غير بالسفايف، خدمناها ب l'argenté. Comme quoi هاد la couleur هادي تيجي معاها l'argenté، صراحة تجي زويونه في اللبسه ديالها. انا هاد la couleur تتحمقني، وحتى الموديل ديالها تيحمقني، بياسه زويونه. المهم كنحاول نقرب لكم الكاميرا باش تبان لكم ال design ديالها، تبان لكم الخدمة ديالها. درنا لها السميطه حتى هي في l'argenté، وتنديروا لها حتى السمطه في ال bleu. Comme d'habitude انا هذا هو الموديل اللي تيعجبني بزاف بزاف. هاد les modèles هما فاش نتلاقى راحتي، بياسات روميين خفاف مختلفين، شي حاجة ما لابسهاش كلشي. انا شخصيا كنكون معروضة كنبغي نلبس بحال هكا في الحفلات ولا في شي مناسبة اللي انا غير معروضة فيها، ماشي ديال la famille وهذا، اللي غنبغي نلبس شي حاجة حضارية وشي حاجة بلديه وشي حاجة، المهم بلدي كبلدي، لان هذا هو le style اللي تلقى فيه الصراحة راحتي بزاف بزاف. وحتى لهنا نشكركم على حسن المتابعة، وما تنساوش les j'aime، les commentaires، وحتى ال partage les vidéos ديالي الى عجبوكم، وخليو لي des commentaires زوينين تشجعوني فيهم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع موديلات جداد، مع شي vlog جديد، ما عرفناش اشنو غتقول لي القناة ديالي ان شاء الله نصور.